لا ديفيسكا غلوري اي اكس 5. ألمانيا، لا اخويا لا. روسيا، لا بنغلاديشية، ولا تايوانية، لا مغربية. الله يرضى. شوف جبتيها لاصقه. وسير اخويا هات شوفها. هذه ما تكون غير شينوية صاحبي. هي هذيك. وعلى سلامتك، على سلامتك اخويا، على سلامتك. ها هي جبناها، الطوموبيل اللي هضروا عليها العديد ديال الناس في مواقع التواصل. ولا كريم ماشي حتى لهاد الدرجه اخويا. لا ديفيسكا غلوري اي اكس 5. الهدف ديالنا كيف ديما هو نجيبو كاع الطوموبيلات اللي دخلوا المغرب ونجربوهم ونعطيوكم عليهم فكره. غادي تكون ان شاء الله اول تجربه مغربيه ديال هذا الموديل. اليوم غنعرفوا عليها كلشي. ديفيسكا ماركه صينيه اللي دخلت المغرب النهار الاول بطوموبيلات اوتيليتير، دوك الهوندات الصغار واللي تمشاو بزاف ولينا كنشوفوا بزاف هما كاع اللي خدامين. ومعلومه اخرى كيتمونطاو هنا في المغرب. على اي ديفيسكا دخلت هذه المره بجوج ديال لي زيسوفي في فبراير اللي داز قبل شويه من الكونفينمون. داكشي باش ما تحتناش الفرصه اننا نجربوهم. لا غلوري 580 ولا غلوري اي اكس 5 اللي معنا اليوم واللي صدعيني عليها كريم النهار شاف التصويره ديالها هو تيقول لي جيب لي ديك الطوموبيل نجربوها اللي تتشبه البي ام اكس 6 ولا ما عرفت شنو. هو راه ما عرف لا منين جايه لا اين ماركه لا والو. وعلى هاد الحسب انا خصني ندير تجربة ماشي نتايا. ها هو خوتي المره الثانيه تيجري عليا من البلاطو. انت اخويا الله يعاونك صور بوحدك. قبل كل شيء كنوجه لكم الشكر واحد بواحد على تفاعلاتكم مع الفيديوهات ديالنا، لا في فيسبوك لا انستغرام لا يوتيوب. واللي مازال ما تابونا في لاشين ما ينساش يتفاعل حتى مع الجرس باش ديما يوصلوا الجديد. كنشكر كذلك واحد جوج من اصغر المتتبعين ديال مستر كاغول تيز درايف. عندنا ابيل من فرنسا وياسين من مراكش. من اقوى النقط ديال هاد الاي اكس 5 التصميم، تجهيزات ديال طوموبيلات بريميوم وخصائص المانيه بثمن اقل. واش هادشي كامل؟ ها حنا غنشوفوا من خلال هاد التجربه. قولها والله تتقولها. الله يدير الخير. تصمم في المانيا وتصنع في الصين. هاد الاي اكس 5 جات به الجلوري باش تمحي ديك الصوره النمطيه اللي عندنا بصفه عامه على الفيابيليتي ديال الطوموبيلات الصينيين. على بركه الله نبداو التجربه. ها انت سيدي ساروت بحال الشكل ديال البورشه. راه نشوف هاك ها انت شوف شتي كي داير الشكل ديالو. تاجا الله يهديك كنتي تصعب تصوب. هاد الاي اكس 5 مصنفه من بين لي زيسوفي كوبي، فيها 4 متر 68 في الطول، متر 86 في العرض، ومرتفعه على الارض 200 ملم. من ناحيه التصميم غنحسوا بواحد المزيج ديال بزاف ديال لي موديل اللي حنا كنعرفوا، كل واحد ولايش غتجيه كتشبل، ولكن تصميم ناجح انا بالنسبه لي.
شوفوا القدام كيف داير على واجهه عندها، الشبكه الاماميه كبيره وشاده البلاصه، عندنا اضواء اليد ومجبدين وفيهم حتى اضواء النهار، ولتحت عندنا لي زونتي برويار. في الواقع هاد الاي اكس 5 جات بفينيسيون عامره فيها كل شيء، هاد الشيء غنشوفوه من خلال الفقره ديال التجهيزات. الكابو حتى هو طويل وفيه خطوط رياضيه، شي اللي ولينا كنلقاو بزاف. على اي هاد المجموعه ديال النقاط عطاونا تصميم ناجح. الجنب اول حاجه كتلفت الانتباه بحكم ان الطوموبيل اس يو في كوبي هو الجزء اللوراني ديالها. شوفوا كيفاش مقطوع، الا شفتوه من هاد الزاويه كيشبه ديال بي ام اكس 6 وبزاف ديال الموديلات اخرين المانيين. عندنا كذلك جوانط 19 بوس الومنيوم، وهنا هاد الباندات كرومي اللي دايرين على الجاج كامل. اللور الاضواء اليد ومتصلين بهاد الباندا المضيئه اللي ولينا كنلقاو بزاف ديال لي اس يو في كوبي المانيين. عندنا كذلك جوج ديال الشاقمات ماشي للتزيين فقط. اوه هوتي خوانتينيان تشو. كريم هنينا صاحبي. كاع ما جبتي الماكله في هذه الحلقه بعدا. اوه تشانين الماكله. الله يستر اخويا، الله يحفظ. سلام معايا واحد الفان في انستغرام قال لي كريم عنده معده فيدوز ما كيساي. على عكس الشيء اللي مولفين به في الطوموبيلات ديال الصين، هاد الاي اكس 5 خدموا بزاف على لا كاليتي ولا فينيسيون. عندنا مثلا هاد البلاستيك موسي الفوق في الطابلو دبور وحتى في البيبان، عندنا النوار لاكي واللي في نظري يستعملوه بزاف. ورغم ذلك كاين الاستعمال ديال البلاستيك دور. المقاعد كوير القدامين تيتريكلو الكتريكمون شوفون. كنلاحظوا كذلك الاستعمال ديال الكوير في البيبان وحتى الفولون اللي الشكل ديالو مختلف على الشيء اللي كنعرفوا. السقف في الكحل الشيء اللي كيزيد في الجماليه ديال الداخل. هذا المزيج ديال جوج ديال الشاشات عطى انطباع جيد. عندنا الفوق اكرون تاكتيل 10.2 البوس اللي سهل الاستعمال، المنيو ديالو ما فيهش شي تعقيدات باين. طبعا كيتكونيكطا مع الاندرويد اوتو ولا بالكار بلاي، فيه البلوتوث، الكاميرا ديال اللور وديال القدام ولا كاميرا 360 دوغري، وفيه حتى الميرور سكرين اللي كيخليك تافيشي ليكرون ديال تليفونك في ليكرون ديال الطوموبيل. واللي جميل هو الاستجابه ديال التاكتيل خفيف بزاف. تحتو اكرون اخر ولكن ديجيتال به باش كتحكم في لاكليم. وشكون قال مورا غتكون شي حاجه حيد يديك كريم. شنو هادي تخبيعه؟ لا خويا، فيه البلاصه ديال الويرليس شارجر باش كتشارجي التليفون ديالك وبريز 12 فولت، كتقد تصلح حتى كمساحه ديال التخزين. هنا في لا كونسول الوسطيه عندنا الجير بوكس اي لوفي دو فيتيس اوتوماتيك اللي الشكل ديالو رياضي. هنا عندنا الزر ديال اوضاع القياده، عندنا فرانما الكتريك بالاوتو هولد ديالو. هنا مساحه ديال لي غوبلي، والفوق عندنا لاكودوار على الطريقه ديال الشيء اللي كيقدموه مرسيدس، فيه مساحه ديال التخزين كبيره. ديفيسكا رجعت كلشي تاكتيل ولا ديجيتال بالنسبه ليكرون التحتاني، ما كاينش ولو زر واحد، كان من الافضل يخليو البعض منهم. كذلك هاد ليكرون ديجيتال لتحت تيكفي انه تضرب فيه الشمس وما كيبقى يبان والو. شاد اخويا ديك الورقه بحال المونيتور لوطو يكون نهار الامتحان. هانسب شويه ولدي هانسب هي فرن هو الوسط. فين؟ لا ماشي ليه ماشي ليه هكا لا الفيديو هي الفيديو انا كيف بان لكم الاي اكس 5 مجهزه مزيان، فيها كذلك سقف بانوراميك وكيتحل، سيستم ستار اند ستوب، ليميتور وريغولاتور دو فيتاس، لي ريتروفيزور كيتجمعوا الكتريكمون، الكوفر كيتحل ويتسد الكتريكمون، لي رادار ديال اللور وديال القدام، اضواء الليل الى غير ذلك. اللور عندنا ثلاثه ديال المقاعد اللي عندهم مساحه ديال الرجلين كبيره ومساحه الارتفاع كذلك واخا كوبي. الارضيه مسطحه وعندنا فتحات التكييف وبريز يو اس بي وواحد 12 فولت واكودوار اللي فيه بلايص ديال لي غوبلي. بالنسبه لسعه التخزين ديال الكوفر 414 لتر مع امكانيه تطويل المقاعد الخلفيه وكيعطيوك مساحه مسطحه. اجي فروج عطيتها الشارج ديال ذاك النهار اللي قلتي لي. قالت عليه اخويا مالو دابا نيت فروج ولا ها دابا نيت دابا تخرج فروج اصاحبي غتشطح خرج دابا شنو نشطح بعد الله سيدي زنديرو.
الجلوري اي اكس 5 جات للمغرب بموتور اسونس 1 لتر 5 9 شوفو اللي كيديفلوبي 180 شوفو دو بويسونس بوطا فيتاس اوتوماتيك. اول حاجه نهضر عليها هي الوضعيه ديال القياده اللي عاليه وكتخليك بالفعل تحس براسك سايكات كبيره. بالنسبه للابواط اوتوماتيك هي سي في تي كتخليك تحس باللي عندك رابور دو فيتاس واحد. صراحه كنت نفضل لابواط دوبل امبرياج اللي ولات هي اللي كتستعمل اكثر لحقاش بطبيعه الحال احسن من السي في تي. حتى في الطريق لاحظت ان من الصفر حتى ل 1800 دوره ثقيله شويه، حتى كتفوت 1800 دوره عاد الطوموبيل كتولي تجاوب معاك اكثر. الصلابه ديال لا ديريكسيون عاديه، يعني ما ثقيله ما خفيفه، الشيء اللي مزيان. حتى في لي فيراج بالرغم ان الطوموبيل كبيره فكتحكم فيها مزيان، كتحس بالطوموبيل ثابته. لا سسبونسيون ديالها واللي كنظن مهمه في هذا النوع ديال الطوموبيلات مزيانه. كاينه نقطه وحده في نظام عزل الصوت، الصراحه واخا كنسدو الشراجم كنسمعوا الريح فاش كنكونوا غاديين مثلا 120 كيلومتر ولا هذا، وفي المدينه تنكونوا غاديين بشويه الموتور ديال لي زاكسيليراسيون ديال الموتور كيتسمع. الطوموبيل كتوفر انظمه امان بحال الديماراج اون كوت باش ما كترجعش بك الطوموبيل، سيستم اللي كيعلمك الا خرجتي من لافوا، نظام المساعده في الهبوط ديال المنحدرات الى غير ذلك. نقطه اخرى واللي كنظن بزاف غادي يتسائلوا عليها هي لا كونسوماسيون. صراحه ككونسوماسيون ميكست يعني بين المدينه وبين الطريق وبقياده عاديه كتوصل بين 8 و 8.5 لتر تقريبا. سيروا دابزو الله يحفظكم. خلونا ندوزو تيدابزو نحميهم الوالدين. المرحله ديال 0 ل 100 غنشوفوا هاد الاس في كوبي شحال كيدير من الثانيه على بركه الله. دار 7.19 ثانيه بالنسبه للزيرو 100 ديال هاد لي سوفي هذا. الهدف من هذا الفيديو كان هو نكتشفوا ماركه جديده اللي دخلت للسوق المغربي لا دي اف اس كا، وبالخصوص هذا الموديل هذا اللي كثرات عليه الهضره في مواقع التواصل وكثرات التساؤلات. فكنتمنى نكونوا ضربنا دوره على الطوموبيل وهضرنا على كل شيء. الا كان شي تساؤل ولا شي معلومه نسينا ما نقولوها خليوها في لي كومونتير. اذا كيف ديما مراجعه عامه، شفنا ان التصميم ديال هذا الاي اكس 5 ناجح، تجهيزات ولي زوبسيون راقيين وصعيب بزاف فين كنلقاو كاع هاد لي زوبسيون مجموعين في طوموبيل وحده بهذا الثمن. بالنسبه لا فينيسيون على عكس اللي مولفين كنشوفوهم في الطوموبيلات الصينيين فمخدومه مزيان. وبالنسبه للطريق والكومبورتمون روتي ديالها فالشرط قبيله لابواط من الاحسن كانت تكون دوبل امبرياج احسن من السي في تي. هادشي اللي كاين. الا عجبتكم الحلقه لايك وكومونتير وبارطاج، وما تنساوش تابوناو في لاشين. تهلاو. كريم شي غدا على حسابك. والو خليك تما. والله لا ركب زيبل.